يلا كملي شغلك انت. شو الاسم يلي بدي سجله؟ أهيل. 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 أنا عاوزتك بشغلة. قولي لي. بتعرف اليوم عرسي وعندي طلب صغير منك. بتمنى منك إنك تلبس شهد بإيدك مشان العرس. كوني متأكدة إنه أمنية العروس بدها تتنفذ.